القطط من زمان جزء من حياتنا، موجودة في كل البيوت والشوارع، وفي ناس بيكون وجود القطط في حياتها مهم جدا، وعيونها لها هيبة بتثبت مكانتها لو بصيت لعينك. كانت من الثقافات القديمة، اعتبرت القطط رمز للحظ وممكن للشر، وفيه اللي كانوا بيعتقدوا ان القطط بتشوف حاجات احنا ما بنشوفهاش. ده غير ان ممكن القطط نفسها تبقى موجودة، تبقى مش مجرد قطط وبس، يعني على حسب القط نفسه اللي واقف قدامك، هو قط عادي ولا في حاجة مستخبية ورا العيون الواسعة اللي بتلمع في الضلمة. بتحكي صاحبة القصة وبتقول: بعد النتيجة والنجاح بتاعت الثانوية، الفرحة كانت مالية البيت وأهلي كانوا طايرين من سعادة. يومها قالولي: يلا يا منى، اطلبي اللي انت عاوزاه وشوفي نفسك في ايه واحنا هنجيبهولك. طبعا ما كنتش مصدقة ان اللي بتمناه هيبقى في ايدي قريب، فابتديت بقى افكر في كل حاجة كان نفسي فيها من زمان. كان عندي احلام كتير قوي، لكن في حاجة واحدة كانت دايما في بالي وكان نفسي فيها من وانا صغيرة، وكنت كل ما اطلبها منهم يرفضوا او يوعدوني انهم هيجيبوها بس بعدين. فلما سألوني قلت استغل الفرصة، بصيت لهم بكل حماس وقلت لهم عايزة اجيب قط. الطلب ده كان مفاجأة ليهم، يعني في الوقت اللي ممكن اطلب فيه لبس جديد او موبايل او اي حاجة تانية انا عايزاها. كلهم استغربوا وقالوا لي: قط؟ انت متأكدة ان ده طلبك؟ قلت لهم ايوه، هو ده اللي نفسي فيه. في خلال ايام ابتدينا ندور على مكان كويس نشتري منه قط. زرت محلات كتير ودخلت على مواقع، وكمان سألت ناس كتير عندها خبرة في تربية القطط على احسن مكان اجيب منه قطط او قط كويس. لكن الغريب ان مفيش ولا قط من اللي شفتهم شدني، كان دايما حاجة ناقصة. انا كنت عايزة حاجة اكبر من مجرد قط شكله حلو. كنت بدور على احساس، على رابط، حاجة تخليني احس ان القط ده هيبقى قريب مني وهنبقى اصحاب انا وهو. وفي يوم وانا قاعدة على الفيسبوك شفت واحدة ناشرة بوست على الجروب من الجروبات اللي انا مشتركة فيها، كانت كاتبة ان عندها قط جالها هدية من صديقتها اللي في النمسا، وانها محتاجة حد ياخده يتبناه لان هي ظروفها ما تستحملش انها تربي قط لانها حامل. كانت حاطة صورته، ولما بصيت على الصورة لقيت ان القط شكله نضيف جدا من النوع السيامي، وحسيت انه مختلف عن اي قط شفته قبل كده. وفي اللحظة دي لقيتني اتشديت للقط، تقدروا تقولوا ان حبيته من اول نظرة، وحسيت ان هو ده القط اللي بدور عليه. طبعا اتواصلت مع الست دي واتفقت معاها اني انا اللي هتبنى القط، وهي رحبت جدا. حددت معاها ميعاد في كافيه صغير، في اليوم اللي حددناه كنت متحمسة أوي لدرجة اني ما كنتش قادرة اركز في اي حاجة تانية غير اني اخيرا هيبقى عندي قط. نزلت من البيت وانا بجري عشان الحق الميعاد، ولما وصلت الكافيه لقيتها قاعدة مستنياني ومعاها القط وشوية لوازم صغيرة لي. قربت منها وعرفتها بنفسي، وهي كانت بشوشة ومقابلتها حلوة جدا. قلت لها وانا مش قادرة اخبي فرحتي: انا متشكرة قوي على الفرصة دي بجد. قالت لي: على ايه؟ انا ما عملتش حاجة، انا والله بموت في القط وكنت هخليه عندي، بس عرفت بموضوع الحمل ده فمش هينفع اني احتفظ بيه. دعت لها تقوم بالسلامة وسبتها وقمت. قالت لي ان القط هيكون شقي شوية، لكن هو والله قط نضيف وجميل وهيسمع كلام اتعود عليكي بسرعة. قلت لها يعني ايه؟ قالت لي يعني بيمشي في كل حتة في البيت وممكن ساعات يبقى عنيف شوية او حس بخطر، انتي بس خليكي صبورة معاه وكله هيبقى تمام. قلت لها طيب وازاي اقدر اخليه يتعود عليا بسرعة؟ قالت لي اديله من وقتك، العبي معاه، خليه مستقر في مكان مريح، واهتمي باكله وشربه. قلت لها حاضر، هعمل كل ده. قالت لي اهم حاجة انك تفهميه وتشوفي طلباته، وان شاء الله هيبقى جزء من عيلتك وهيتعود عليكوا بسرعة. قلت لها تمام، وخدت القط وسبتها ومشيت. قالت لي اسمه فلفل، ولو مش حابة الاسم ممكن تغيريه، بس هو واخد على الاسم ده. قلت لها مفيش مشكلة، الاسم حلو قوي، ولو حبيت ادلعه هقول له اي اسم دلع يليق عليه. اخدت منها القط وانا طايرة من السعادة، واول ما اخدته في حضني حسيت اني اتعلقت بيه بجد، وهو كمان محاولش انه يبعدني، كان مستسلم ليا وكأنه حاسس بالحب اللي جوايا له. رجعت على البيت وفتحت الباب وسبته من ايدي وحطيته على الارض عشان يدخل بنفسه يكتشف المكان، وفضلت متابعاه وهو ماشي بالراحة في صالة البيت وكأنه بيستكشف. كان بيشمشم في الأرض والحيطان ويبص في كل ناحية. أنا خدت بعضي وقعدت على الكنبة أراقبه من بعيد لغاية ما وصل عند ركن في الصالة.
جنب البلكونة. المكان ده كان داخله شمس. فضل واقف شوية ثابت في مكانه زي ما يكون مركز في حاجة، وبعد كده لقيته لف وبصلي في عينيا مباشرة لحظة واحدة واتحرك تاني يلف في المكان. ما كدبش عليكم، أنا حسيت ساعتها إنه مش مجرد قط عادي زي اللي بنشوفهم، كان باين عليه إنه ذكي أوي وبيفهم وبيحس بكل حاجة حواليه. قلت في بالي أكيد لازم يكون مختلف، ما هو جاي من بلاد برا. بدأت أحضر له شوية حاجات، عملت له سرير صغير جنب سريري وجهزت له أكل ومية في المطبخ ووجهته له هناك. لكن لاحظت إنه مش مهتم بكل ده، كان مهتم أكتر إنه يلف في البيت كله ويستكشفه. سبته براحته لغاية ما خلص جولته في البيت، وبعدها قام راح على السرير اللي عملتهوله وقعد عليه. بس هو كده ابتدى ياخد على المكان وهيتأقلم معانا. وفعلا واحدة واحدة فلفل ابتدى ياخد على البيت واللي فيه. كان كل يوم بيعدي بيقرب مننا أكتر، واتعلق بماما وبابا جدا. ماما كمان اتعلقت بيه قوي، وكانت بتقعد تدلعه وتحكيله حواديت كأنه طفل صغير. لكن الغريب في الموضوع إن فلفل كان عنده مشكلة واحدة، هي أختي الكبيرة، مع إنها كانت بتحب القطط أكتر مني أنا شخصيا. لكن فلفل ما كانش متقبلها خالص، وكان بيبعد عنها بشكل ملفت. وأول بس ما يسمع صوتها يجري يستخبى منها. في الأول كنا بنقول إن ده طبيعي وإنه يمكن لسه مخدش عليها، لكن الحكاية طولت وأختي حاولت بكل الطرق إنها تقرب منه وتخليه يطمن لها، لكن ولا حاجة من اللي كانت بتعملها جابت نتيجة. حتى لما كانت بتمسح بإيديها على ظهره بس كده كان بيبعد عنها ويطلع يجري من قدامها. ولو في مرة قعدت في الصالة يستخبى هو في ركن بعيد عنها. لو صدفت ودخلت المطبخ وهو بياكل يسيب الأكل ويطلع بره. وفي مرة وأنا قاعدة معاه في الصالة قربت منه بحذر وهي بتقوله: فلفل حبيبي أنا مش عدوتك، تعالى عندي. لكن هو بصلها بخضة وخوف وطلع يجري منه. أختي قالت لي: أنا مش فاهمة القط ده بيكرهني كده ليه. بصراحة أنا سكت ومعرفتش أرد عليها أقول لها إيه. أنا كمان ما كنتش فاهمة هو ماله. بس مع الأيام كل حاجة كانت بتوضح تدريجي. بعد فترة فلفل بقى جزء مهم جدا في حياتي، والاهتمام بيه بقى جزء من روتيني اليومي. من أول ما بصحى من النوم لغاية ما باجي أنام بالليل وهو معايا ومش بيفارقني نهائي. لكن مع الوقت بقى بيتصرف تصرفات تخليني انبهر بيه واخاف منه في نفس الوقت، حاجات ما كنتش بفهمها. يعني مثلا في مرة كنت قاعدة في اوضتي والكل نايم والدنيا هادية من حواليا، كنت ماسكة تليفوني وبقلب على الفيس زي عوايدي، وفلفل كان بره مش معايا في الأوضة. وقتها سمعت زي صوت حركة خفيفة جاية من بره. رفعت راسي أبص على باب الأوضة اللي المفروض إني كنت قافلاه، لقيته مفتوح ويدوب مردود بس كده. أنا عارفة إن دي حاجة عادية مش مهمة، يعني ممكن أكون مقفلتوش قوي. لكن اللي ما كنتش عادي إن ألاقي فلفل قاعد قدام الباب من بره وعينه عليا كأنه كان بيراقبني من فترة طويلة، ونظراته ليا ما كانتش طبيعية، وكأنه عيونه كانت بتسحبني معاه أو بتجبرني إني أفضل أبص ليها. أنا ساعتها فضلت بصاله وأنا مش عارفة أبعد عيني عنه. ولما طولت استغربت اللي بيحصل وقلت له: انت قاعد كده ليه؟ كان الطبيعي ان لو اي قط قاعد في مكانه ما كانش هيفهم انا بقول ايه ومش هلاقي منه اي استجابة، خصوصا انك ما نطقتش اسمه عشان ينتبه انك بتكلمه. لكن هو وقتها لقيته بيزق الباب ببطء ودخل الأوضة وبدأ يمشي ناحيتي، قرب على السرير وطلع وقف على طرفه. كل ده وعينه عليا مش بتتحرك. أنا كنت قاعدة مكاني مش عارفة أعمل إيه أو أقول إيه. كل اللي كان بيدور في دماغي إن فلفل مش زي أي قط عادي. مجرد وجوده حواليا بالشكل ده كان بيخليني أحس إحساس غريب، وكون إنه بيفهم كلامي معاه ده زي ما كان بيفرحني كان بيوترني برضه. وده ما كانش الموقف الوحيد اللي حصل منه. في مرة تانية كنت واقفة قدام المراية وفلفل قاعد ورايا على السرير، لكن انعكاسه كان ظاهر معايا في المراية. وفجأة شفت انعكاسه بشكل مخيف في المراية. كان كبير جدا، أكبر من حجمه الطبيعي، وعينه كانت حمرة بشكل مرعب. لكن لما اتفزعت ورجعت لورا خطوتين كل حاجة رجعت زي ما هي. واللي حصل بعد كده إن من بعد الموقف ده بالذات ابتدت معايا سلسلة من الأحلام والكوابيس الغريبة، وكلها كانت بتخص القط فلفل. بقى يظهر لي كل ليلة في أحلامي، وكل مرة بيظهر بطريقة أغرب من اللي قبلها. مرة منهم شفت نفسي في مكان غريب وضلمة، جدرانه قديمة ومقشرة وريحة المكان كانت وحشة جدا، وأنا كنت واقفة حاسة إن في حد بيراقبني. فضلت أتلفت حواليا لغاية ما لقيته واقف قدامي بيبصلي بعينيه السودا
اللي بتلمع بشكل مرعب. حاولت اني اتكلم لكن لقيت نفسي مش عارفة انطق، زي ما يكون في حاجة ماسكة لساني. وفجأة لقيت القط اختفى من قدامي، والمكان اللي انا فيه بدأ ينهار، كان فيه زي زلزال جامد. حاولت اتحرك واخرج منه لكن معرفتش، وصحيت مفزوعة وانا بصرخ من كتر الرعب. والحلم ده اتكرر اكتر من مرة، لكن في مرة منهم صحيت ولقيت القط في وشي واقف على طرف السرير وبيبصلي بنفس الطريقة الغريبة. ساعتها حسيت ان الحلم بقى حقيقة، ويومها فضلت اصرخ لغاية ما لميت البيت كله عليا وطلعوا قعدوا يهدوا فيا. انا ما كنتش بحكي لحد فيهم عن اللي بشوفه، كنت بقول لهم كابوس وحش وخلاص. وفي ليلة تانية شفت نفسي في بيت جميل قوي وسط البحر، كنت واقفة فيه وانا مبسوطة وفرحانة جدا. وفي لحظة لقيت القط قدامي وسمعت زي صوت بيتكلم جوه دماغي. الصوت ما كانش صوت انسان، كان صوت غريب اجش لكن واضح ومفهوم. وكنت في الحلم مدركة ان الصوت ده طالع من القط نفسه، ولقيته بيقولي: منى، انا محتاج منك حاجة. حاولت ارد لكن صوتي مطلعش، بصيتله باستغراب وخوف، والسؤال اللي كنت عاوزة انطق بيه لقيته بيتردد جوه دماغي برضه: ايه اللي انت عاوزه؟ قالي: في حاجة معينة عاوزك توافقي بيها وتعمليها عشان تحمينا احنا الاتنين. كنت لسه هسأل ايه هي الحاجة دي، لكن قبل ما اتكلم لقيت اختي بتصحيني بقلق وتقولي: منى، اصحي فوقي. فتحت عينيا لقيتها بتبصلي في خوف وقلق. رديت عليها وانا لسه النوم واخدني: ايه؟ في ايه؟ بتصحيني ليه؟ قالت لي: انت كنتي بتتكلمي وانت نايمة وبتعملي حاجات تخوف. لو لسه معانا وبتشوفوا الفيديو تابعونا في الجزء الجديد منه عشان احكي لكم باقي قصة القط، وهل هو كان قط فعلا او لا. انتظرونا في تكملة القصة في الفيديو اللي جاي بعد يومين عشان تعرفوا ايه اللي حصل للقط وايه اللي حصل لمنى، وهل هو كان فعلا قط او شيء تاني. انتظرونا.